النهارده بقى ان شاء الله هعمل معاكم احلى رز مفلفل، وهعمل معاكم كمان تتبيله السمك اللي بعتمدها في كل انواع السمك. هعمل معاكم ان شاء الله الاكل ده كله في ساعه واحده. معايا اول حاجه هنا نص كيلو من كل نوع من السمك، يعني التتبيله هتبقى ل2 كيلو من السمك. السمك بتاعي عامه بيكون مفتوح من البطن بتاعته، وبتنضفيه كويس جدا جدا تحت الميه الجاريه. انا بجيبه متنضف وبعيد عليه تنظيف بالفرشه بتاعه السمك، بيبقى زي الفل. وبعد كده بكون مجهزه ميه فيها بشر بصلايه بنقع فيها السمك بتاعي، كل نوع لوحده بتمنع اي زفاره. حضرت الكبه بقى وفيها نص فلفلايه حمراء، وقرنين من الفلفل الاخضر، و10 فصوص توم، وكمان 4 من الليمون المتوسط اخدت العصير بتاعهم. هنزل بقى بمعلقه صغيره مليانه كزبره، ومعلقه صغيره من الملح، ومعلقه كبيره من الكمون. هضربهم كويس جدا جدا لحد ما يكونوا ناعمين. لو حابين يكون فيهم حبيبات كده من الفلفل هتضربوهم نص ضربه. نبدأ بقى نتبل السمك بتاعي. بالنسبة للسمك البلطي بنمسك سمكة سمكة كده وندخل التتبيلة فيها في كل حتة في السمكة. لو السمكة بتاعتك كبيرة بتعملي لها فتحات من فوق. هنمسك كمان السمك المكرونة ما بنتبلش واحدة واحدة. بنحط السمك بتاعي كده نص كيلو وعليه معلقتين من التتبيلة، ونبدأ بقى نقلبه يمين وشمال لمدة دقيقتين. تتبيلة السمك ما أخدتش 5 دقايق وكانت جاهزة، وكمان 5 دقايق تبلت السمك بتاعي. الموضوع ما بياخدش اي وقت نهائيا. نقدر ان احنا نعين السمك ده في الفريزر، بس هنعصر ليمونتين بس، وهنحط نص معلقة من الملح ونص معلقة من الكمون. البربوني برضو هنزل بيه مرة واحدة، وهحط له معلقة كبيرة من التتبيله بتاعتي، وهقلب كويس جدا وهرصه. مش قادره اقول لكم عن سهوله الاكله دي وطعمتها وازاي بتكون حلوه. البربوني هنا حجمه صغير جدا، بيعتبر ازازه جنب الاكل. المرجان بقى مش قادره اقول لكم نضيفه زي الفل، وريحته حلوه قوي. بشره البصل في الميه وتنقعي السمك فيها شويه بتخلي السمك بتاعك ما فيهوش اي زفاره نهائيا. وبكده تبلت السمك. دي تتبيلتي المفضله في كل انواع السمك، الجمبري والفيليه وكل انواع السمك. وبكده نبقى خلصنا تتبيلات السمك بتاعتي. ندخل بقى على الرز. هعمل النهارده بقى معاكم الرز بتاع السمك بطريقه سهله جدا. حله حطيت فيها ربع كوبايه من الزيت، اول ما تسخن هكون مجهزه بصلايه كبيره متقطعه مكعبات، معاها ربع معلقه صغيره من السكر. هشوحهم كويس جدا على النار لحد ما يبقى لون البصل بتاعي ذهبي. دلوقتي بقى هكون مجهزة نص معلقة صغيرة مليانة من الكزبرة، ونص معلقة صغيرة مليانة من الملح، ومعلقة صغيرة مليانة من الكمون. رز السمك يعني كمون. ومعايا هنا فصين من الثوم مفرومين عليهم بقى جزراية مبشورة دي اختياري، وطماطمية صغيرة متقطعة مكعبات برضو اختياري، ومعلقة من الصلصة المعلبة. وأهم حاجة معايا معلقة كبيرة من الصويا صوص. الصويا صوص هنا بتدي لون للسمك رهيب. شوحتهم على النار لمدة 5 دقايق. هنزل بقى عليهم بكوباية مية مغلية، وهرفعهم تاني على النار 5 دقايق. هكون مجهزة بعد كده 3 كوبايات من الرز. هشوح الرز كويس جدا لمدة 5 دقايق برضو، وبعدين هنزل بمعلقة صغيرة مليانة من البابريكا عليهم بقى مية مغلية. المية المغلية بتاعت الرز عشان يطلع معاكي مفرفر وما يطلعش معجن، تحطي المعلقة بتاعتك يا دوب المية توصل كده لربع المعلقة، زي ما انتم شايفين كده بالظبط. هيغلي وهوطي عليه النار زي ما انتم شايفين. اول ما غلي اهو هقلبه تقلبتين، وبعد كده بقى هوطي عليه النار. في المرحله دي هبدا بقى اقلي السمك بتاعي. هتاكلوا احلى رز سمك. البابريكا مع الصويا صوص خطير بجد. معايا هنا كوبايتين كبار من الدقيق، عليهم نص معلقه صغيره من الملح، ومعلقتين كبار من النشا. هوريكم بقى كل نوع من السمك ازاي بحط عليه الدقيق بحيث الدقيق يثبت عليه ويطلع مقرمش جدا جدا، والزيت بتاعك ما يتحرقش من الدقيق. السمكه البلطي مسكتها كده بالراحه يمين وشمال، وهشيل منها اي دقيق زيت زي ما انتوا شايفين. هوريكم برضو المكرونه ازاي بنعملها. بمسك كده السمكيه بتاعتي يمين وشمال كده في الصينيه بتاعتي، واشيل منها اي دقيق زايد. في المرحله دي انا محضره طاسه سخنه فيها زيت، والزيت بتاعها يكون مش كتير. السمك ما بتقليش في زيت كتير. ملحوظه برضو هقولها لكم، لما نيجي نقلي السمك اللي هنقلي يعني السمكة البلطي بقليها في زيت غير الزيت اللي هقلي فيه بقية السمك. انا بقلي السمك البلطي في زيت لوحده هو والمكرونة، لكن البربوني والمرجان هقليهم في نفس الزيت. الزيت سخن، نزلت بالسمكة بتاعتي. هستنى مش هقلب غير بعد مرور 4 دقايق
بحيث لان احنا لو قلبنا على طول السمكه معاكي قشرها هيقع. لكن زي ما انتم شايفين السمكه محتفظه باللون الذهبي بتاعها. هفضل اضغط عليها كده. اخدت بالظبط معايا 8 دقايق. الزيت بتاعها ده كده خلاص مش هستخدمه. لو عندك سمك بلطي هتكملي فيه استخدمه تاني. دلوقتي بقى ده سمك المرجان. غسلت الطاسه بتاعتي وحطيت زيت تاني. المرجان والبربوني هقليهم في نفس الزيت لان هما يعتبر نفس الطعم. لكن المكرونه هغير الزيت بتاعها. كل نوع من السمك بيبقى ليه طعم، فما ينفعش نقليه كده كله في نفس الزيت. والزيت بتاعنا ما بيبقاش كتير لانكم لو لقيتوا الزيت غمق نقدر نغيره ونحط زيت تاني عشان السمك يفضل كله ذهبي من اول واحده لاخر واحده. بنقلي السمك بتاعنا على درجه حراره مش عاليه قوي، يعني فوق المتوسطه بشويه، وبنراقبه. عايزه اقول لكم ان اكتر وقت اتاخد في السمك هو البلطي، اخدت معايا 8 دقايق. غير كده كل حاجة اخدت معايا 4 دقايق وكان مستوي كويس جدا. المكرونة رصيتها جنب بعض وبهز الطاسة كده بحيث الزيت يوصل لها كلها. وهقلبها بالراحة جدا. شايفين قد ايه دهبي وفظيع. البربوني برضو قليته بنفس الطريقة. وبس كده. شايفين احلى سمك في ساعة واحدة. كنا عاملين 4 انواع من السمك، تتبيلة سهلة جدا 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 وبسيطة. الرز زي ما انتوا شايفين مفلفل جدا، لونه حلو قوي. الصويا صوص مع البابريكا بتدي طعم وريحة رهيبة. يا رب الفيديو بتاع النهاردة يكون عجبكم. ولو اول مرة تشوفوني، انا اسمي عزة ودي قناتي. ما تنسوش تعملوا لي لايك وشير وسبسكرايب. مع السلامة.